هاي، عاملين ايه؟ اهلا بيكم في حلقه جديده من جلوينج اب. انا حبيبه ندى، والنهارده هنتكلم عن الصحاب. كل حد فينا ليه اهل ما اختارهمش، ولو مش كويسين معاه ما يقدرش يغيرهم، بس ليه اهل او يقدر يعمل اهل من اختياره اللي هم صحابه. ليه الصحاب مهمين؟ لان صحابنا بيأثروا علينا غصب عننا. يعني لو اتحطيت في وسط صحاب وحاولت ما تتأثرش بيهم، غصب عنك بعد فتره تلاقي نفسك بتعمل حاجات من اللي بيعملوها. فلو صحابك احسن منك في حاجات، بعد فتره تلاقي نفسك بقيت شخص كويس، شخص احسن ولقطت منهم. فاصحابنا بيأثروا على شخصيتنا وعلى قراراتنا بشكل كبير، زي ما النبي عليه الصلاه والسلام قال: المرء على دين خليله فلينظر احدكم من يخالل. يعني انت زي صاحبك، واللي هو عليه انت عليه كده كده. انواع الصحاب، واللي معظمنا قابل منهم نوعين 3 على الاقل. في صاحب المصلحه، وده اللي موجود وقت ما بيحتاج حاجه بس. وفي الصاحب الداعم ليك، وده اللي بيفرح لك وبيشجعك لما يلاقيك بتعمل حاجه كويسه. وفي الصاحب المحبط، وده السلبي اللي طاقته وحشه ودايما بيقلل منك وبيحبطك. وفي الصاحب بتاع وقت الفراغ، وده موجود وقت الهزار والضحك، وقت الفراغ فعلا. وفي طبعا الصاحب اللي زي الاخ، وده نادر شويه بس احسن نوع طبعا. وكل اللي قلتهم دول ما ينفعش يبقوا اصحابنا اكيد، ما عدا الصاحب الاخ. والصاحب الداعم برضو كويس. الداعم ده ممكن يكون بيسقف لك بس مش صاحبك لدرجه انه يبقى موجود في تفاصيل كل حاجه، وده ما فيهوش مشكله. هو بيبقى مجرد صديق عادي، ما وصلش لدرجه الاخ، بس هو داعم ليك وشخص كويس. كلنا عندنا او كان عندنا اصحاب من النوع ده، وهم اصحاب الفترات. ودول الناس بتيجي مع مرحله معينه، سواء مدرسه او جامعه او شغل، وبعد ما المرحله دي بتنتهي بيبطلوا يتواصلوا معانا نهائي. وده مش غلط منهم، هي احنا الاثنين بنبطل نتواصل مع بعض. ده مش غلط منهم ولا خيانه بقى وكده، هم بس كانوا مناسبين لوقت معين وخلص. لازم نتقبل الفكره دي، لان شخصيتك اللي كنت صاحبهم بيها اتغيرت، وده مش عيب فيك ولا فيهم. النقطه اللي بعد كده اللي عايزه اتكلم فيها، وهي مين مش صاحبك وما ينفعش يكون صاحبك. هعد كام حاجه، لو لقيت صحابكم يعني بيعملوا حاجات من دي، فسوري جدا، هما مش صحاب. اللي بيقلل منك مش صاحبك، اللي بيبان معاك وقت المصلحه مش صاحبك، اللي بيختفي اول ما بيحصل مشكله مش صاحبك، اللي بيفرح في فشلك او بيعمل نفسه مش شايف نجاحك مش صاحبك، اللي ما تبقاش على طبيعتك معاه وكل كلمه بتقولها لازم تبقى محسوبه، واللي وجوده بيستنزفك نفسيا مش بيريحك برضه مش صح. اللي بيتعمد يغلطك قدام الناس الغرب حتى لو انت غلطان. يعني شوف، حتى لو انت غلطان المفروض يفهمك غلطك، بس مش بنعمل منه حكايه قدام الناس. هو ما يغلطكش قدام الناس، بس بعدها يعرفك ان انت غلطان. اللي بيصاحب عدوك مش صاحبك خالص. وانا بصراحه مع جمله عدو صاحبي عدو. لان ليه واحد صاحبك يروح يصاحب حد اذيك مثلا؟ ليه؟ اصل ما عملوش حاجه. لا عمل له ضايق صاحبه، هو ده مش كفايه يعني؟ ولا طبعا مش صح. ومش بقول لو صاحبك اللي غلطان فيه، لو صاحبك اللي غلطان بتحاول تحل المشكله، بس مش بتصاحب عدو صاحبك او حد اذاه. بعد كده بقى اللي مش بيدعمك نهائي في اي حاجه بتعملها. مثلا لو انت بتنزل بوستس او اي حاجه وعمره ما عمل لك حتى لايك، او بتشوفه بيعمل لناس تانية ولا كومنت ولا اي حاجه، دي مش تفاهه ابدا. الحاجات دي بتبين، وبالذات لو انت بتشوفه بيعمل لناس تانية وانه اكتف، والحاجات دي بتبين قوي. وعمره حتى ما دعمك، عمره ما كلمك بينك وبينه وقال لك ان ده حلو كمل وبرافو عليك. فاهمين قصدي بقى؟ دي مش تفاهة، صدقوني الحاجات دي بتبين. فمين الصاحب الكويس بقى؟ بما اننا قلنا مين مش صاحبك، نقول مين صاحبك. اللي تقدر تكون على طبيعتك معاه من غير خوف بانه يحكم عليك، اللي يحبك بعيوبك، لان كلنا فينا عيوب، مش بيركز على العيوب اللي فيه، اللي بيحفظ سرك وبتبقى مطمن وانت بتحكي له اي حاجه ان هي عمرها ما تطلع بره، اللي يشجعك حتى وانت محبط، اللي وجوده بيديك راحه مش بيزود عليك ضغط وستريس كده، اللي لما بتحتاجه بتلاقيه، ومش شرط كل يوم، المهم وقت ما تحتاجه يعني. نيجي بقى لجزء الخطوات العمليه، نشوف هنعرف نختار صاحبنا ازاي. اول حاجه، دور على ناس شبهك في التربيه، في مبادئك، مش بس في هوايتك ولا الحاجات اللي بتحبها، شبهك كمان في المستوى الاجتماعي، في المستوى المادي. الحاجات دي بتفرق جدا في مدى راحتك مع اصحابك، فلازم يبقوا شبهك. شوف مين بيكبرك مش بيهدك، شوف مين بيخاف عليك حتى لو هو بيعمل غلط معين، لو لقاك بتعمله هيزعق لك عليه، يعني يقول لك ما تعملش كده حتى لو هو بيعمل الغلطه دي. واخدين بالكم؟ النقطه دي مهمه قوي. الصحاب مش بالعدد خالص، صاحب واحد بس كويس احسن من 1000 اي كلام. ولو مش لاقي الواحد ده دلوقتي، مش معناه ان فيك حاجه غلط، انت بس لسه ما اتحطتش في المكان المناسب او وسط الناس المناسبه ليك، فده عادي. افضل من غير صحاب احسن من اللمه الكدابه. صاحب نفسك
واعرف تتبسط لوحدك، واعرف تكون مع نفسك اكتر، عشان حتى لما تلاقي الصحاب دول تبقى مطمن برضو ان انت كويس مع نفسك. فاهمين قصدي؟ فلحد ما تلاقي الصاحب الصح صاحب نفسك بجد. اختار اللي لما تتخانق معاه ما يجيبش سيرتك بحاجه وحشه، وما يقبلش ان حد يجيب سيرتك بحاجه وحشه ولا يطلع اسرارك. واختار اللي الناس اصلا تخاف تجيب سيرتك بالوحش قدامه، سواء انت صاحبه او اتخانقت معاه، لان الناس تبقى عارفه رد فعله انه هيكسر دماغ اي حد يتكلم عليك بطريقه مش كويسه. ده الصاحب الصح. في حاجه مهمه قوي برضو وانت بتختار صحابك، وهي انك ما تفضلش انت بس بتدي من غير اي اخد. ده ما ينفعش خالص. لازم زي ما بتدي اهتمام اللي قدامك ديك زيه، تاخد اهتمام. فما تفضلش تدي علشان خايف صاحبك يسيبك، او خايف ما تبقاش صاحب كويس ومش مستني تاخد نفس الحاجه. ما ينفعش كده خالص. النقطه اللي بعد كده مهمه قوي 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 فوق ما انت متخيل. ادعي ربنا دايما انه يرزقك الصحبه الصالحه الكويسه، يبعد عنك اي صاحب مش بيحبك. لان الصحاب الكويسه يا جماعه مش بس مجرد احنا بندور ونشوف احنا هنختار صحابنا ازاي. الصحاب الكويسه دي رزق من عند ربنا، وانت بتسعى عشان تلاقيهم. لازم تدعي كتير قوي وربنا يرزقك بيهم بابسط طريقه ممكن تتخيلها. تبقى صدف ومواقف هبله قوي. فادعي ربنا كتير وهتلاقيهم ان شاء الله. ولازم نبقى عارفين ان الصاحب الكويس مش بعدد الخروجات ولا عدد صوركم مع بعض. الصاحب الكويس اللي بيبان وقت الشده والمواقف الوحشه ومش بالوقت. ممكن صاحبك اكتر حد بتحبه قريب منك تكون لسه عارفه قريب، مش لازم يبقى سنين كتير. النقطه اللي بعد كده مهمه قوي، وهي ان لازم تكون انت الصاحب الصح. يعني ازاي؟ خليك انت الصاحب اللي نفسك فيه. تعامل مع اصحابك زي ما انت عايز يتعاملوا معاك، لان برضو زي ما انت عايز صاحب في كذا وفي كذا، انت برضو هتقدم ايه عشان تبقى تستاهل صاحب كويس. لازم تحترم صحابك وتحترم حدودهم واهتم بيهم. ما تبقاش من النوع اللي بياخد بس. لما صاحبك يعمل حاجه كويسه تسقف له وتشجعه. محدش بياخد رزق حد، فما تعقدش عليه ولا تغل من انجازات صاحبك. لما تشجع صحابك وتسقف لهم وقت ما يجي دورك، لان كده كده هيجي دورك دلوقتي او بعدين. وقت لما يجي دورك هتلاقي اللي يشجعك واللي يسقف لك برضو. ما تبقاش مش بتجامل حد خالص ومستني الناس كلها تجاملك وتسقف. انت مش احسن منهم في حاجه. حاولوا تبقوا صحاب كويسين وتدعوا ربنا يرزقكم بصحاب كويسين شبهكم. حابه اقول ان انا بحب صحابي قوي بجد كلهم. من اكتر واحده بتواصل معاها وبكلمها كل يوم لاقل واحده بتواصل معاها وبشوفهاش ولا بكلمها غير كل فتره طويله، لان هم ناس كويسين فعلا وربنا رزقني بيهم بجد. فاكيد مكنتش هعرف اعمل فيديو زي ده واتكلم بالاريحيه دي غير ما يكون انا فعلا صحاب صح وصحاب يعني رزق من عند ربنا. وبس كده. دي كانت حلقتنا النهارده من جلوينج اب. يا رب يا رب يا رب تكونوا استفدتوا منها حاجه حتى لو بسيطه. لو حابين نتكلم عن حاجه اكتبوا لي، ولو حد عنده اضافه على اللي انا قلته يا ريت يقول، خلينا نستفيد من بعض. وبس كده، سلام.